كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ مزيانين، سعدانين، فرحانين؟ نتمنىكم احبابي تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. يوم جديد وفيديو جديد مع اختكم عالم سميرة للاقتصاد والتدبير المنزلي. ايه اختي وحبيبتي وبغيت لك غير الخير. ايه اختي، سيري الله يسهل عليك، سيري الله يفتح عليك بيبان الخير، وسيري الله يرزقك من فضله واحسانه. امني على الدعاء اختي، الدعاء لا يستهان به. لا اختي، اقسم بالله العظيم. شوفي اختي دوك التعاليق اللي عطيتيني في الفيديو ديال الصباح، نض دابا درت لك فيديو اييه باش نجاوب واحد الاخت في les commentaires. امي زيرت عيش الخير، ولا ما زيرتي راه ما كاين والو، ولا ما اجتهدتيش راه ما كاين والو. شوفي اختي، راه الا ما متيش راسك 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 وحبكتي العقدة، حبكي ليا العقدة. شتي شنو هي؟ شنو سبب العقدة؟ هي العقدة اختي راها معروفة، حبكي اي عقده حبكيها باش ان شاء الله تكوني واحد الانسانة قويفزه ومسريره وكل شيء الامور ديالك cinq cinq cinq. لا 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 المتوله ولا لا الحادقه. جيت نجاوبك اختي على التعليق اللي كتبتي لي الصباح. قلتي يا اختي سميرة عافاك اختي الله يعطيك الستر، اين تحدي اللي غادي نبدا به؟ اين تحدي اختي سميرة اللي غادي نبدا به؟ راني تلفت. وحده عاوتاني كتبت لي اختي اين تحدي غادي نبدا فيه؟ عافاك اختي سميرة اين تحدي اللي غادي نبدا فيه دابا؟ يا مدبره يا مقتصدة، قفزي قفزه وجيني واقفة وعطيني ودنيك، اعطيني ودنيك وعطيني العقل، اعطيني ودنيك وقولي لعقلك ها سمع كلام اختك سميرة، ها دير بكلام اختي سميرة. معلوم قال لك اللي فاتك بليلة اكيد من المؤكد تاكيد فاتك بحيلة. بالنسبة للتحديات اللي معروفة عند اختكم عالم سميرة للاقتصاد والتدبير المنزلي، تحدي رمضان، تحدي عيد الاضحى، تحدي السفر لمن استطاع اليه سبيلا. الا قدرتي على السفر فكنديروا له التحدي كتخدمي عليه. كاين الله يحسن العوان اللي ما هموش الى سفر لا والو، راه كيتكافى مع الحياة ديالو. فانت المدبره وانت المقتصده وانت سيده قرارك في هذه المسالة هذه. يعني اختي التحدي اللي كنركز عليه انا ومن المؤكد تاكيد وكنقول لك هو الاول، تحدي عيد الاضحى. تحدي عيد الاضحى مش كماني يعني رمضان مش كما يعني بنادم راه كي ياكل اللي قسم الله وحامد سيدي ربي وشاكرو. كليتي القليل ما شافك حد، كليتي الكثير ما شافك حد، فانت سيدة قرارك. السفر فانت سيدة قرارك كذلك. يعني كتبيق الشي كتوفري، بغيتي تسافري راه كتسافري، بغيتي تفرحي راسك راه كتفرحي راسك، وكتساري لي اختي غير في الاحياء ديالك في المدينة ديالك يعني. وديك الفلوس اللي كتجمعيها في تحدي السفر راه كتطرقي بها واحد الباب واحد اخر. كل واحد حر في حياته، كل واحد حر في تسيير الميزانية ديالو، في تسيير الحياة ديالو. كل وحده ربانه السفينة ديالها، كل وحده ربانه السفينة ديالها. يا مدبره يا مقتصدة، كوني انتيا القرار وكوني انتيا الكلمة لراسك. اعطي الكلمة لراسك وراسك غادي يحمد الله ويشكره بانك انت فرضتي عليه. فرضي على راسك، فرضي على راسك انا غادي ندير هادي وغادي ندير هادي وغنجتهد في هادي وغادي نصبر في هادي وغندير التحدي اللي انا كنكون مخصوصة فيه، او غندير جوج تحديات اللي كنكون انا مخصوصة فيهم. كيفاش اختي سميرة؟ انا نقول لك يعني انا ما عنديش تحدي ديال، ما عنديش تحدي ديال عيد الاضحى، وغادي نقول صافي ماشي مشكل، باقي الحال، ما باقي الحال، باقي هذا. وماشي مشكل. باقي يلاه حنا في شهر 9 دابا، باقي 10 وباقي وباقي وباقي. واش من نيتك اختي؟ بغيت غير نعرف الا كانت من نيتك قولي من نيتي اختي سميره. لا اختي راكي غلطه، راكي غلطه. يعني انا ملي كنشوف راسي انا العيد الاضحى اللي فات تخصيت وما لقيت، ومديت يدي وما لقيت، وجيت البسطامي وما لقيت، جيت الاماكن يعني اللي كنتنفس فيها، يعني التنفس كذا، الادخار كذا، يعني ما لقيت شاي، حيت انا كنت راه باقي باقي باقي. وقال لك اللي كيفرط كيكرط، بغيتك تعرفيها، راه اللي كيفرط في شي حاجة وما كيهتمش بها وما كيخدمش عليها راه في الاخر كيكرط، ما كيلقى حتى شي حاجة، حتى شي حاجة. يا مدبره سمعي الكلام ودخليه لعقلك. هنا غادي نجلس مع راسي وغادي نشوف التحدي اللي انا كنكون مخصوصة فيه. تخصيتي في عيد الاضحى، راه كتبداي ليا بعيد الاضحى. عمر المحنة ما تعاود، دارت بك العام اللي داز، دارت بك العام الاخر، فهاد العام باذن الله غادي نركز على عيد الاضحى. انا نركز على وليداتي المدرسة، المسائل ديالهم، ونجابد مع عيد الاضحى. نحط لهم 200 درهم في الشهر، نحط لهم 150 درهم في الشهر، نحط لهم 100 درهم في الشهر على قدي. للاسف هاد العام هنا على قدك راح تشرب 3000 درهم، 2500 قطيه، ماش كمانه. الله يطرح البركة ويعطينا القناعة. هنا شي وحده تقول اختي مول الدار مكلفة اختي بعيد الاضحى وهذا، ايوا تكلفي اختي انت في رمضان، قادي امورك، ميزانيتك صوبيها وتسوليها وديري كريطينه د رمضان ولا ديري 60 درهم ديال رمضان. مازال ان شاء الله ما وصلتش معكم البنات انا داكشي كرطونه د رمضان وكذا. نتوما كتعرفوني كنمشي تسلسليا في المواضيع ديالي، يعني ما تنديرش انا خربيقه زربيقه، راكم عارفيني، خصني نمشي معكم دقه بدقة تنسالي هادشي هذا كما كتشوفوا. يعني هنايا لقيتي راسك حتى كرطونه د رمضان من avec profit او، فانا كنقول لك اختي بداي بتحدي السفر، الاستمتاع والاستجمام والطاقة الزوينة والطاقة الخطيرة خطيرة. شنو السفر؟ يعني كنبغيو فلوس، كنبغيو، خدمي عليه، خدمي على اختي. يعني الحمد لله ربي مسخر لك الامر، ومول الدار يعني قايم بعيد الاضحى، قايم برمضان، تحدي رمضان. فانت يا لاله وفر يا اختي وجمعي لي يا اختي باش نهار اللي يقول لك المدام غنسافروا قول له ايه مرحبا، هو يتكافى هكا هكا وانت ما فيها بس لا هزيتي غير راسك. يعني تشري اللي بغيتي، تاكلي اللي بغيتي، وتعيشي الأوبا. اي واحد كيبغي واحد 15 يوم يتفطح فيها في العام. هنا كنرجع ونقول لك اختي عجبني اول حاجة، عجبني الحال منين كتبتي لي وقلتي يا اختي سميرة اين تحدي غنبدا به. اختي سميرة عتقيني اين تحدي غادي نبدا فيه. فانا هضرت معاك، اختاري واحد من هاد الثلاثة، وكاينه القرعة ديال 100 درهم، وكاينه 3 دراهم اللي كنت قلتها لكم شحال هادي، كاين البنات اللي باقين عليها. فهاد الشيء اختياري على حسب الميزانية. اما انا شخصي فانا كنخدم غير على هاد 3 التحديات اللي على قد جهدي، والقرعه ديال الحمام اللي ما كتحبش، هادو هما انا اللي كنخدم عليهم. الا قلت لك شي حاجة اكثر من هذا نكذب عليك ونتسمى كذابه وما عنديش المصداقية. ولكن تنرجع وكنقول لك اختي وحبيبتي، كل وحده كدير التحديات على حساب داكشي اللي عندها. واش انا عندي واحد المدخول بسيط، واحد المصروف يومي اللي رديته شهري، وغادي نعطيك اكثر من هاد الطاقة هادي، وغنعطيك اكثر من هاد التحديات هادو، لا يعقل. فانا كدابه غنولي. لا اختي، انا عندي هكا الميزانيه، فانا كنخدم عليها بشوية بشويه، ضابطه الامور ديالي، كنعرف فوقاش نخسر فوقاش ما نخسرش، وتستمر الحياة الى بر الامان ان شاء الله. هذا ما كان. شنو اللي كتلقاي بعض الاخت تقول اختي بغيت ندير، عافاك سميرة زيدنا التحديات، عافاك. شنو منين غنزيدك اختي انا التحديات؟ غنمشي نشفر؟ منين غنزيدك اختي انا التحديات؟ انا تحدياتي على قدي. الانسان خصو يفكر بعقلو. انا تحدياتي على قدي، تحدياتي بشوية بشويه، وكنمشي جنب الحيط ولا يهزك ريح ولا يهزك ريح يا مقتصده. المهم هنا كنرجع وكنأكد عليك اختي ولا بنتي ولا ميمتي ولا، مع كامل احتراماتي المتتبعات دياولي، كتجلسي مع راسك وكتشوفي. لا كنتي اول مرة غادا ديري التحدي، كتجلسي مع راسك وكتقولي واش غادي نبدا بالكرتونه، واش غادي نبدا بعيد الاضحى، واش غادي نبدا. المهم بداي فاش داكشي اللي حب خاطرك. انا كنعطيكم جميع، تعطيكم حاجة سهله، الحاجة اللي ارتحيتي فيها والحاجة اللي انت مخصوصة فيها، فهي اللي كنقول لك بداي فيها وتوكلي على الله، وكوني متحمسة، كوني متحمسة لاي تحدي انت بغيتيه، فانت سيده قرارك وانت السلطانه وانت الملكه، ونزيدك فانت الاميرة لنفسك، انت الاميرة لنفسك. لالا واختي وحبيبتي، والله بغيت لك غير الخير. الحمد لله عايشين بلي قسم الله، راه حنا البنات كنديروا الاقتصاد وكنديروا التوفير باللي قسم الله. المهم ما كنطلبوش شي حد، المهم مشبعين خاطرنا وما كنحتاجو حتى شي واحد، نحتاجو لله سبحانه وتعالى، نحتاجو لله سبحانه وتعالى. والحمد لله والشكر لله انك كيكون عندك واحد المبلغ بسيط وكتعرفي تسيريه الى بر الامان. شنو هو اختي سميرة بر الامان؟ قبل ما نمشي لعندك لبر الامان غادي ناكد لك على تحديات ونذكركم بهم. تحدي رمضان، تحدي عيد الاضحى، تحدي السفر، وقرعه. صافي قرعه لكن الاختيار مع من ولا هذا ولا شحال، فلكن الاختيار كل واحد وقياسه، كل واحد وقياس برادو. نرجع نقول لك على ما عرفت شنو كنت غادي نقول، في الحقيقة نسيت الكلمة اللي كنت غادي نهضر فيها، نسيت، ولكن ما بغيتش نوقف الفيديو ونرجع غنكمل الكلام. واللي سمعتني فين وقفت كتب لي في التعاليق باش نعطيك فيديو واحد اخر ونكمل لك داكشي فين وقفت للامانة. هنا منين كنكون انا واحد المتميزة من المتميزات في حياتي، فلازمني ومن المؤكد تاكيد اني نخدم على البيتوتيه ديالي. هنا ملي كننجح في التحديات ديالي كنضبطهم وكنعرف راسي اين تحدي اللي لازم نخدم عليه، فكيخصني نجتهد. وديما كنقول لك اجتهدي، ولكل مجتهد اكيد نصيب. ما يمكنش انايا عاطيني الله النعمة ما بين يديا وما كنعرفش ليها. كاين تبارك الله اللي عنده الخدمة كتدخل الزبابل الفلوس، وبنادم غير مرخي ما كيقولش نستغل الفرصة، ما حدي باقي صغير، ما حدي باقي فيا الجهد، ما حدي باقا فيا الانوثة، ما حدي باقا في كل شيء. في جميع الاحوال يا مقتصده. كيجي واحد الوقت كنقولوا يا ندامه، يا ندامه على داك الاسراف اللي كنا كنصرفو، يا ندامه على داك التبذير اللي كنا كنديرو، ويا ندامه داك الخير الحمد لله اللي كنت قادرة نخدم وقادرة نوفر وقادرة نجتهد وما كنت شي كندير بهذا الشيء كاملو. يا مدبره يا مقتصده، انا كنقول لك راه حنا كنقتصدوا غير من القليل والحمد لله، غير باش ما نمدوش يدينا. ومازال كنعاود ناكدها وكل فيديو غادي نبقى نقولها لك ان شاء الله. النظام وحسن التسيير وحسن التدبير ما كيخليكش مدلوله للناس، اللي هي صعيب انك تدلي للناس. وتمشي تدقي على الناس تقول لهم اختي جا عيد الاضحى عتقيني يا اختي، الوليدات الصغار شكون غيحضر ليهم عينيهم؟ اختي رمضان جاي يا اختي، ما عنديش باش ندير للدراري الشهيوات وكذا. ايه فين ما سمعتيش كلام اختك عالم سميرة للاقتصاد والتدبير المنزلي ديال الناس البسيطه؟ زير تعيش مخير ودون تسوق وما يهمنيش، كل واحد كيدير اللي قال له راسو. فانا سيده القرار ديالي، وبغيتك اختي تسمعي وتمعني في هذا la vidéo هذا وتبارطاجيه، امانه عليك partager، لانه مفيد لاي اخت مرخيه، اي اخت اللي ما كتستغلش الوقت وما كتديرش المجهود ديالها، وديما في خبر. واخا كنعرفوا خبر كان ان ولكن هذه في خبر واخا. علاش؟ حيت ما كاينش العقل، العقل راه ما كاينش. بغيت نشكر الاخوات اللي تلاقاو معايا البارح في حين البيعات. كنشكركم، تلاقاو معايا البنات، شي بنات البارح مور، نقول لكم مور المغرب تقريبا بزيادة شي شويه، تلاقاو معايا في حين البيعات. وحقيقة انا اكيد ما غاديش نعرفهم وهما عرفوني وبقاو كيقولوا عالم سميره، وتلاقينا في واحد البوتيك ما نقولش لكم. والحمد لله شرف ليا كبير اني نتلاقى معاهم ويمدحوني ويضحكوا معايا. هذا هو المحبوب فيكم. شنو نقول لكم البنات؟ شكرا، وانا كنبغيكم وكنحترمكم، والله يجعلني ان شاء الله محبوبه هنا ومحبوبه في الجنة باذن الله. وقبل ما نختم la vidéo، الله يرزقني ويرزقكم من فضل الله واحسانه. احببتكم في الله، ولا اله الا الله محمد رسول الله.